السلام عليكم. السلام خويا، مرحبا بك، تفضل. مرحبا. عايشك. تفضل تفضل. بفضلك عايش خويا. تفضل. سامحني نحب نمشي نجاهد. ايوه وين خويا قل لي؟ بالتحديد في درعا. درعا. اي باهي اخويا سامحني قبل البلاصة، انت علاش تحب تمشي تجاهد؟ والله نحب نستشهد خاطر. تحب تستشهد؟ اي معقول. لا ماذا بيا في maximum 5 ايام. 5 ايام؟ 5 ايام اغلى خويا شوية. ما يصيرش. معقول. 5 ايام باهي. قل لي كيفاش الموت، الطريقة كيفاه؟ ماذا بيا قنص في الراس. اي قنص، لحظة بركة. ولا لا اسمعني. نحب نموت ب RPG. RPG باهي خويا. بالنسبة لل RPG تتوفر لك زوج حالات لهنا، سواء تكون في دار سواء تكون في كرهبه. كرهبه خويا. كرهبه. نوع السيارة؟ D-Max. كناتري خويا انت؟ لا مش كناتري، D-Max. D-Max خاطر كبيرة وفيها برشا. فهمتك خويا. اي باهي لهنا خويا نجموا نزيدوك احنا offre جديدة اللي هي تتضرب بال RPG في راسك المرة الاولى، من بعديك في ال D-Max كلها ما انت تمشي تفتش. اي كل. انت عندك تصور للجسد نتاعك كيف تحبوا يكون؟ اي انا ماذا بيا بالله ما فماش تنكيل بالجثه. تنكيل بعد ما نموت نحب تنكيل بالجثه. تنكيل ظهر لي مازال عندنا من بعديك نشوفوا تنكيل. قل لي بالنسبة لمصارنك قلبك كذا؟ كلهم يتفرتوا، قلبي يخرج على برا، مصارني تتفرت زاد. المهم وجهي ما يفسدش باش دارنا من بعد يعرفوني زاد. واضح. شوية حروق؟ برشا حروق. برشا حروق. ايوه. اسمع خلي الساق اليمين تتقص. الساق اليمين تتقص. باهي خويا نعيط لك لابو مصعب، هو المسؤول على الحكايات هذه الكل، معناتها باش يشوفوا واش عندنا disponible مازال، خاطر ماك تعرف الطلب اكا برشا علينا. ابو مصعب oui اجا خويا اجا، مرحبا بك، عندنا client بربي. عسلامة. هذا ابو مصعب. هذا ابو مصعب. بالله ابو مصعب باش نسالك. oui. اللي فما عندنا واحد اليوم باش يموت بقنص في راسه في حمص. OK. ça y est هذاك déjà تقنص توا. déjà تقنص توا الحمد لله يا ربي خويا، خدمتنا نظيفة. قل لي ابو مصعب مازلت عندنا درعه؟ درعة المرأة اللي جابت ولادها معاهم من الزهروني. هي هذيك تحب على درعة. 4 درعة ذوك. لا خويا اسمع درعة اصحابي كلهم. راه دمشق حافلة، راه قنابل. لا قصف. والله البارح واحد تفتفت تروف في دمشق. لا خويا لا نحب نستشهد غادي انا في درعة. نشوف لك درعة، تنشوف له درعة اشب. نشوف لك انت في قد ايه تحب تموت؟ 4 ايام maximum. 4 ايام ما نعرفش، عندنا 5 ايام بكري. 5 ايام خويا صاحبي، حتى الوالدة وصيتها راني باش نستشهد بعد 4 ايام. OK تو نشوفوا في درعه RPG D-Max. RPG D-Max. OK بلا ستيلو خلينا نقيدها. لا ركزنا على تنكيل بالجثه بعد ما نموت. معاها تنكيل. offre تنكيل مازالت. OK. سامحني بالله فما ذبحانه. ذبحان نحب خاطر يذبحوني بعد ما نحب على الذبح. ذبح موجود من الوريد للوريد. من الوريد للوريد. ما نعرفش ما نوعدكش عاد. لا نحران لا خايب. OK من الوريد تنكيل ذبح درع 4 ايام. برشا حروق عنده، برشا حروق. لا déjà الحروق ديما. خويا عندنا offre جديدة نحن نجم نعطيوها لك اللي هي انك تقضي من بعديك كي نروحوا بيك لتونس جمعه في مطار كرتاج لين تنتان ما عاد ينجم يقرب منك حد. لا هي انا مش نحب ننتان يا خويا، كان فما حتى نتفتفت ميسالش. طلعوا منك الدودة. عندنا تفتفيت، عندنا تفتفيت. مازال تفتفيت ابو مصعب. نحب وجهي يفسد، نحب كل شيء. وجهي ça va بركة. شنو هو توا الهم هذا؟ c'est bon ابو مصعب ميرسي انت. شنو هو؟ ميرسي ابو مصعب. ماشي باش تفرقع وتعملهم الكل. اي ما العبد زاد يحز روحه زح، يحب هذه تتقص بفلوسه ابو مصعب، بفلوسه يجبدوها وينحيوها من الدنيا الكل. معناها عليه الواحد ما يستشهدش كيما وخيا الكل. اصحابي يستشهدوا في حلب وانا نستشهد في دمشق. لا درعه خويا، درعه 5 ايام RPG ان شاء الله D-Max في راسك. خويا 5 ايام offre تنكيل من هنا باش نجيبوك من سوريا لتونس في D-Max تتكركر ان شاء الله. يرحم والديك عايش خويا. باهي ابو مصعب خذا l'offre نتاعك، ça y est نتصلوا بيك غدوه وعندي ال numéro. تنكيل. اي تنكيل وبرشا حروق راني مقيدهم déjà. merci خويا بسلامه. بسلامه عايشك. بسلامه بسلامه. merci beaucoup عايشك. لا ما شاء الله ماشي الخدمة ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله يا ربي، ربي يحفظنا من العين. يا ابو مصعب oui حضر الفطوره. هاي جفت. هاي شنو نفطروا؟ باهي صليت الظهر انت؟ non صليت جفت. هاي باهي خلينا نصلي مالا نفطر. OK ساك ال PC. هاي سامحني. ايوه.